شاعرا صعر للشيطان خده حين كان الكل عبده، واحتوى في الركعة الأولى يد الفأس وألقى هامة اللات لدى أول سجدة، فتسامت به أرواح السماوات، ولكن وقفت كل كلاب الأرض ضده، تمضغ العجز وتشكو شدة الضعف لدى أضعف شدة. لم يكن معجزة، لكن صوت الكلمة يبعث الخوف بقلب الأنظمة، فتظن الهمس رعدة. كان وحده شاعرا مد السماوات لحافا وطوى الأرض مخدة، فغدت تهفو إلى نعليه تيجان الرؤوس المستبدة، والأذى يخطب وده، غير أن النسمة السكرى إذا مرت به تجرح خده. لم يكن معجزة، لكن مجد الكلمة كلما أجرى جبان دمه رد دمه وبنى في موضع الطعنة مجده. كان وحده شاعرا يرهب حد السيف حده، وتخاف النار برده، ويخاف الخوف عنده. لم تقيده قيود القهر، لكن هو من قيد قيده، ورمى الرعب بقلب الجند لما أضحت الأحرف جنده، وبحرف أعزل أرهب سيف الأنظمة. لم يكن معجزة، لكن صدق الكلمة يطعن السيف بوردة. كان وحده لفغ الكلمة في المهد، وحين اجتاز مهده وجد الحبل معدا، وفم القبر معدا، والقرارات معدة، فأعاد القول، لكن مهده أصبح لحدة. فاكتبوا في الخاتمة: رحم الله قتيل الأنظمة، واكتبوا: لا رحم الله ولاة الأمر بعده. تقرير: كلب والينا المعظم عضني اليوم ومات. كلب والينا المعظم عضني اليوم ومات، فدعاني حارس الأمن لأعدم، بعدما أثبت تقرير الوفاة أن كلب السيد الوالي تسمم. كلب والينا المعظم عضني اليوم ومات، فدعاني حارس الأمن لأعدم، بعدما أثبت تقرير الوفاة أن كلب السيد الوالي تسمم. شهادة: في ساعة الولادة أمسكني الطبيب بالمقلوب، لكنني صرخت فوق العادة، رفضت أن أجيء للحياة بالمقلوب، فردني حرا إلى والدتي، قال لها: تقبل العزاء يا سيدتي، هذا فتى موهوب، مصيره في صوته مكتوب. وقبل أن يغادر العيادة قبلني ثم بكى ووقع الشهادة. لمن نشكو مآسينا، ومن يصغي لشكوانا ويجدينا؟ أنشكو موتنا ذلا لوالينا، وهل موت سيحيينا؟ قطيع نحن والجزار راعينا، ومنفيون نمشي في أراضينا، ونحمل نعشنا قسرا بأيدينا، ونعرب عن تعازينا لنا فينا. فوالينا أدام الله والينا، رآنا أمة وسطا، فما أبقى لنا دنيا ولا أبقى لنا دينا. ولاة الأمر ما خنتم ولا هنتم ولا أبديتم اللينا، جزاكم ربنا خيرا، كفيتم أرضنا بل وأعادينا، وحققتم أمانينا. وهذه القدس تشكركم، ففي تهديدكم حينا وفي تنديدكم حينا سحقتم أنف أمريكا،
فلم تنقل سفارتها. ولو نقلت معاذ الله، لو نقلت لضيعنا فلسطين. ولاة الأمر ما كنتم ولا هنتم ولا أديتم اللينا، جزاكم ربنا خيرا، كفيتم أرضنا بلوى أعادينا وحققتم أمانينا. وهذه القدس تشكركم، ففي تنديدكم حينا وفي تهديدكم حينا سحقتم أنف أمريكا فلم تنقل سفارتها. ولو نقلت معاذ الله، لو نقلت لضيعنا فلسطين. ولاة الأمر هذا النصر يكفيكم ويكفينا. تهانينا. تلت عن بيت صديقي فسألت العابرين، قيل لي امشي يسارا سترى خلفك بعض المخبرين. تلت عن بيت صديقي فسألت العابرين، قيل لي امشي يسارا سترى خلفك بعض المخبرين، حد لدى أولهم سوف تلاقي مخبرا يعمل في نصب كمين. اتجه للمخبر البادي أمام المخبر الكامن واحسب سبعة ثم توقف، تجد البيت وراء المخبر الثامن في أقصى اليمين. تلت عن بيت صديقي فسألت العابرين، قيل لي امشي يسارا سترى خلفك بعض المخبرين، حد لدى أولهم سوف تلاقي مخبرا يعمل في نصب كمين. اتجه للمخبر البادي أمام المخبر الكامن واحسب سبعة ثم توقف، تجد البيت وراء المخبر الثامن في أقصى اليمين. حفظ الله أمير المخبرين. حفظ الله أمير المخبرين، فلقد أدخم بالأمن بلاد المسلمين. أيها الناس اطمئنوا، هذه أبوابكم محروسة في كل حين، فادخلوها بسلام آمنين. المرء في أوطاننا معتقل في جلده منذ الصغر، وتحت كل قطرة من دمه مختبئ كلب أثر. بصماته لها صور، أنفاسه لها صور، أحلامه لها صور. المرء في أوطاننا ليس سوى إضبارة غلافها جلد بشر. أين المفر؟ أوطاننا قيامة لا تحتوي غير سقر، والمرء فيها مذنب وذنبه لا يغتفر. إذا أحس أو شعر يشنقه الوالي قضاء وقدر، إذا نظر تدهسه سيارة القصر قضاء وقدر، إذا شكى يوضع في شرابه سم قضاء وقدر. لا درب كلا لا وزر، ليس من الموت مفر. يا ربنا لا تلم الميت في أوطاننا إذا انتحر، فكل شيء عندنا مؤمم حتى القضاء والقدر. غفت الحرائق أسبلت أجفانها سحب الدخان، الكل فان، لم يبق إلا وجه ربك ذي الجلالة واللجان. ولقد تفجر شاجبا ومنددا ولقد أدان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. وله الجوار الثائرات بكل حان، وله القيان، وله الإذاعة دجن المذياع لقنه البيان. الحق يرجع بالربابة والكمان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. عقد الرهان ودعا إلى نصر الحوافر بعدما قتل الحصان، فبأي آلاء الولاة تكذبان. وقضية حبلى قد انتبذت مكانا ثم أجهضها المكان، فتململت من تحتها وسط الركام قضيتان،
فبأي آلاء الولاة تكذبان؟ من مات مات، ومن نجا سيموت في البلد الجديد من الهوان، فبأي آلاء الولاة تكذبان؟ في الفخ تلهت فأرتان تتطلعان إلى الخلاص على يد القطط السمان، فبأي آلاء الولاة تكذبان؟ خلق المواطن مجرما حتى يدان، والحق ليس له لسان، والعزم ليس له يدان، والسيف يمسكه جبان، وبدمعنا ودمائنا سقط الكيان، فبأي آلاء الولاة تكذبان؟ في كل شبر من دم سيذاب كرسي ويسقط بهلوان، فبأي آلاء الشعوب تكذبان؟ المعجزات كلها في بدني، المعجزات كلها في بدني، حي أنا لكن جلدي كفني، أسير حيث أشتهي لكنني أسير، نصف دمي بلازمة ونصفه خفير، مع الشهيق دائما يدخلني ويرسل التقرير في الزفير، المعجزات كلها في بدني، حي أنا لكن جلدي كفني، أسير حيث أشتهي لكنني أسير، نصف دمي بلازمة ونصفه خفير، مع الشهيق دائما يدخلني ويرسل التقرير في الزفير، وكل ذنبي أنني آمنت بالشعر وما آمنت بالشعير في زمن الحمير. أيها الناس اتقوا نار جهنم، لا تسيئوا الظن بالوالي، فسوء الظن في الشرع محرم. أيها الناس أنا في كل أحوالي سعيد ومنعم، ليس لي في الدرب سفاح ولا في البيت مأتم، ودمي غير مباح وفمي غير مكمم، فإذا لم أتكلم لا تشيعوا أن للوالي يدا في حبس صوتي، بل أنا يا ناس أبكم، قلت ما أعلمه عن حالتي والله أعلم. أكاد لشدة القهر أظن القهر في أوطاننا يشكو من القهر، ولي عذري لأني أتقي خيري لكي أنجو من الشر، فأنكر خالق الناس ليأمن خانق الناس ولا يرتاب في أمري، لأن الكفر في أوطاننا لا يورث الإعدام كالفكر، وأحيي ميت إحساسي بأقداح من الخمر، فألعن كل دساس ووسواس وخناس ولا أخشى على نحري من النحر، لأن الذنب مغتفر وأنت بحالة السكر. ومن حذري أمارس دائما حرية التعبير في سري، وأخشى أن يبوح السر بالسر، أشك بحر أنفاسي فلا أدنيه من ثغري، أشك بصمتك الراسي، أشك بنقطة الحبر، وكل مساحة بيضاء بين السطر والسطر، ولست أعد مجنونا بعصر السحق والعصر، إذا أصبحت في يوم أشك بأنني غيري، وأني هارب مني، وأني أختفي أثري ولا أدري. إذا ما عدت الأعمار بالنعمة وباليسر فعمري ليس من عمري، لأني شاعر حر، وفي أوطاننا يمتد عمر الشاعر الحر إلى أقصاه بين الرحم والقبر على بيت من الشعر. صدري أنا زنزانة قضبانها ضلوعي، يدهمها المخبر بالهلوع، يقيس فيها نسبة النقاء في الهواء ونسبة الحمرة في دمائي، وبعدما يرى الدخان ساكنا في رئتي والدم في قلبي كالدموع، يلومني لأنني مبذر في نعمة الخضوع.
شكرا طويل العمر إذ أطلت عمر جوعي. لو لم تمت كل كريات دم الحمراء من قلة الغذاء لم تشل المخبر شيئا من دمي ثم ادعى بأنني شيوعي. صدري أنا زنزانة قضبانها ضلوعي، يدهمها المخبر بالهلوع، يقيس فيها نسبة النقاء في الهواء ونسبة الحمرة في دمائي، وبعدما يرى الدخان ساكنا في رئتي والدم في قلبي كالدموع يلومني لأنني مبذر في نعمة الخضوع. شكرا طويل العمر إذ أطلت عمر جوعي. لو لم تمت كل كريات دم الحمراء من قلة الغذاء لن تشل المخبر شيئا من دمي ثم ادعى بأنني شيوعي. بدعة عند ولاة الأمر صارت قاعدة، كلهم يشتم أمريكا، وأمريكا إذا ما نهضوا للشتم تبقى قاعدة، فإذا ما قعدوا تنهض أمريكا لتبني قاعدة. هرم الناس وكانوا يرضعون عندما قال المغني عائدون. يا فلسطين وما زال المغني يتغنى، وملايين اللحون في فضاء الجرح تفنى، واليتامى من يتامى يولدون. يا فلسطين وأرباب النضال المدمنون ساءهم ما يشهدون، فمضوا يستنكرون ويخوضون النضالات على هز القنان وعلى هز البطون. عائدون ولقد عاد الأسى للمرة الألف، فلا عدنا ولا هم يحزنون. أيها الناس قفا نضحك على هذا المآل، رأسنا ضاع فلم نحزن ولكننا غرقنا في الجدال عند فقدان النعال. لا تلوموا نصف شبر عن صراط الصف مال، فعلى آثاره يلهث أقزام طوال، كلهم في ساعة الشدة آباء رغال. لا تلوموه، فما كان فدائيا بأحراج الإذاعات وما باع الخيال في دكاكين النضال. هو منذ البدء ألقى نجمة فوق الهلال ومن الخير استقال، هو إبليس فلا تندهشوا لو أن إبليس تمادى في الضلال. نحن بالدهشة أولى من سوانا، فدمانا صبرت راية فرعون، وموسى فلق البحر بأشلاء العيال، ولدى فرعون قد حط الرحال. ثم ألقى الآية الكبرى يدا بيضاء من ذل السؤال، أفلح السحر فها نحن بيافا نزرع القات ومن صنعاء نجني البرتقال. أيها الناس لماذا نهدر الطاقة في قيل وقال، نحن في أوطاننا أسرى على أي حال، يستوي الكبش لدينا والغزال، فبلاد العرب قد كانت وحتى اليوم هذا ما تزال تحت نير الاحتلال، من حدود المسجد الأقصى إلى البيت الحلال. لا تنادوا رجلا، فالكل أشباه رجال، وحواة أثقلوا الرقص على شتى الحبال، ويمينيون أصحاب شمال يتبارون بفن الاحتيال، كلهم سوف يقولون له بعدا، ولكن بعد أن يبرد فينا الانفعال سيقولون تعال. وكفى الله السلاطين القتال. لا تنادوا رجلا، فالكل أشباه رجال، وحواة أتقنوا الرقص على شتى الحبال، ويمينيون أصحاب شمال يتبارون بفن الاحتيال، كلهم سوف يقولون له بعدا،
ولكن بعد أن يبرد فينا الانفعال سيقولون تعال وكفى الله السلاطين القتال. إنني لا أعلم الغيب، ولكن صدقوني ذلك الطربوش من ذاك العقاد. أذكر ذات مرة أن فمي كان به لسان، وكان يا ما كان يشكو غياب العدل والحرية، ويعلن احتقاره للشرطة السرية، لكنه حين شكى أجرى له السلطان جراحة رسمية، من بعد ما أثبت بالأدلة القطعية أن لساني في فمي زائدة دودية. لا تسألوا كيف اختفت لافتتي الشعرية، لا تسألوا، فهذه الأوطان تعتقل الفأس إذا ما حلت الأوتان، وهذه الأوطان تودع الملاك دوما عندما تستقبل الشيطان، وهذه الأوطان إذا أتاها ظالم تذبح كل طائر مغرد وزهرة درية، لأنها تخشى على شعوره من منظر الحرية. حلفتكم بالله ألا تلمسوا أوتاري الصوتية. يا ناس إني صامت وأحمد الله إذا لم أعتقل بتهمة الكتمان، فالشاعر الشريف في أوطاننا يدان أو يدان. يا سادتي تلك هي القضية. وضعوا فوق فمي كلب حراسة، وبنوا للكبرياء في دمي سوق نقاسة، وعلى صحوة عقلي أمروا التخدير أن يسكب كاسة، ثم لما صحت قد أغرقني فيض النجاسة، قيل لي لا تتدخل في السياسة. تدرج الدبابة الكسلى على رأسي إلى باب الرئاسة، وبتوقيعي بأوطان الجواري يعقد البائع والشاري مواثيق النخاسة، وعلى أوتار جوعي يعزف الشبعان ألحان الحماسة، بدمي ترسم لوحات شقائي، فأنا الفن وأهل الفن ساسة، فلماذا أنا عبد والسياسيون أصحاب قداسة؟ قيل لي لا تتدخل في السياسة، شيدوا المبنى وقالوا أبعدوا عنه أساسة. أيها السادة عفوا، كيف لا يهتز جسم عندما يفقد راسه؟ وضعوا فوق فمي كلب حراسة، وبنوا للكبرياء في دمي سوق نخاسة، وعلى صحوة عقلي أمروا التخدير أن يسكب كاسة، ثم لما صحت قد أغرقني فيض النجاسة، قيل لي لا تتدخل في السياسة. تدرج الدبابة الكسلى على رأسي إلى باب الرئاسة، وبتوقيعي بأوطان الجواري يعقد البائع والشاري مواثيق النخاسة، وعلى أوتار جوعي يعزف الشبعان ألحان الحماسة، بدمي ترسم لوحات شقائي، فأنا الفن وأهل الفن ساسة، فلماذا أنا عبد والسياسيون أصحاب قداسة؟ قيل لي لا تتدخل في السياسة، شيدوا المبنى وقالوا أبعدوا عنه أساسة. أيها السادة عفوا، كيف لا يهتز جسم عندما يفقد راسه؟ يعوي الكلب إن أوجعه الضرب، يعوي الكلب إن أوجعه الضرب، فلماذا لا يصحو الشعب وعلى دمه وعلى فمه ينهض كلب وعلى دمه يقعي كلب؟ الذل بساحتنا يسعى، فلماذا نرفض أن نحبو؟ ولماذا ندخل أبرهة في كعبتنا ونؤذن للكعبة ربو؟
نحن نفوس يأنف منها العار ويخجل منها العيب، وتباهي فيها الأمراض ويمرض فيها الطب. حق علينا السيف وحق الضرب، لا ذنب لنا لا ذنب لنا، نحن الذنب. يعوي الكلب إن أوجعه الضرب، فلماذا لا يصحو الشعب وعلى فمه ينهض كلب وعلى دمه يفعي كلب. الذل بساحتنا يسعى، فلماذا نرفض أن نحبو، ولماذا ندخل أبرهة في كعبتنا ونؤذن للكعبة رب. نحن نفوس يأنف منها العار ويخجل منها العيب، وتباهي فيها الأمراض ويمرض فيها الطب. حق علينا السيف وحق الضرب، لا ذنب لنا لا ذنب لنا، نحن الذنب. أنا من تراب وماء، أنا من تراب وماء، خذوا حذركم أيها السابلة، خطاكم على جثتي نازلة وصمتي سخاء، لأن التراب صميم البقاء وأن الخطى زائلة. ولكن إذا ما حبستم بصدر الهواء، سلوا الأرض عن مبدأ الزلزلة، سلوا عن جنوني ضمير الشتاء. أنا الغيمة المثقلة، إذا أجهشت بالبكاء فإن الصواعق في دمعها مرسلة. أجل إنني أنحني، فاشهدوا ذلتي الباسلة، فلا تنحني الشمس إلا لتبلغ قلب السماء، ولا تنحني السنبلة إذا لم تكن مثقلة، ولكنها ساعة الانحناء تواري بذور البقاء فتخفي برحم الثرى ثورة مقبلة. أجل إنني أنحني، فاشهدوا ذلتي الباسلة، فلا تنحني الشمس إلا لتبلغ قلب السماء، ولا تنحني السنبلة إذا لم تكن مثقلة، ولكنها ساعة الانحناء تواري بذور البقاء فتخفي برحم الثرى ثورة مقبلة. أجل إنني أنحني تحت سيف العناء، ولكن صمتي هو الجلجلة، وذل انحنائي هو الكبرياء، لأني أبالغ في الانحناء لكي أزرع القنبلة. تقرير. كلب والينا المعظم عضني اليوم ومات، كلب والينا المعظم عضني اليوم ومات، فدعاني حارس الأمن لأعدم بعدما أثبت تقرير الوفاة أن كلب السيد الوالي تسمم. كلب والينا المعظم عضني اليوم ومات، فدعاني حارس الأمن لأعدم بعدما أثبت تقرير الوفاة أن كلب السيد الوالي تسمم. شهادة. في ساعة الولادة أمسكني الطبيب بالمقلوب، لكنني صرخت فوق العادة، رفضت أن أجيء للحياة بالمقلوب، فردني حرا إلى والدتي، قال لها: تقبل العزاء يا سيدتي، هذا فتى موهوب مصيره في صوته مكتوب. وقبل أن يغادر العيادة قبلني ثم بكى ووقع الشهادة. لمن نشكو مآسينا، ومن يصغي لشكوانا ويجدينا، أنشكو موتنا ذلا لوالينا، وهل موت سيحيينا. قطيع نحن والجزار راعينا، ومنفيون نمشي في أراضينا، ونحمل نعشنا قسرا بأيدينا، ونعرب عن تعازينا لنا فينا.
فوالينا أدام الله والينا رآنا أمة وسطا، فما أبقى لنا دنيا ولا أبقى لنا دينا. ولاة الأمر ما خنتم ولا هنتم ولا أديتم اللينا، جزاكم ربنا خيرا، كفيتم أرضنا بلوى أعادينا وحققتم أمانينا. وهذه القدس تشكركم، ففي تهديدكم حينا وفي تنديدكم حينا سحقتم أنف أمريكا فلم تنقل سفارتها، ولو نقلت معاذ الله لو نقلت لضيعنا فلسطين. ولاة الأمر ما كنتم ولا هنتم ولا أديتم اللينا، جزاكم ربنا خيرا، كفيتم أرضنا بلوى أعادينا وحققتم أمانينا. وهذه القدس تشكركم، ففي تنديدكم حينا وفي تهديدكم حينا سحقتم أنف أمريكا فلم تنقل سفارتها، ولو نقلت معاذ الله لو نقلت لضيعنا فلسطين. ولاة الأمر هذا النصر يكفيكم ويكفينا. تهانينا. تلت عن بيت صديقي فسألت العابرين، قيل لي امشي يسارا سترى خلفك بعض المخبرين. تلت عن بيت صديقي فسألت العابرين، قيل لي امشي يسارا سترى خلفك بعض المخبرين، حد لدى أولهم سوف تلاقي مخبرا يعمل في نصب كمين. اتجه للمخبر البادي أمام المخبر الكامن واحسب سبعة ثم توقف، تجد البيت وراء المخبر الثامن في أقصى اليمين. تلت عن بيت صديقي فسألت العابرين، قيل لي امشي يسارا سترى خلفك بعض المخبرين، حد لدى أولهم سوف تلاقي مخبرا يعمل في نصب كمين. اتجه للمخبر البادي أمام المخبر الكامن واحسب سبعة ثم توقف، تجد البيت وراء المخبر الثامن في أقصى اليمين. حفظ الله أمير المخبرين. حفظ الله أمير المخبرين، فلقد أدخم بالأمن بلاد المسلمين. أيها الناس اطمئنوا، هذه أبوابكم محروسة في كل حين، فادخلوها بسلام آمنين. المرء في أوطاننا معتقل في جلده منذ الصغر، وتحت كل قطرة من دمه مختبئ كلب أثر. بصماته لها صور، أنفاسه لها صور، أحلامه لها صور. المرء في أوطاننا ليس سوى إضبارة غلافها جلد بشر. أين المفر؟ أوطاننا قيامة لا تحتوي غير سقر، والمرء فيها مذنب وذنبه لا يغتفر. إذا أحس أو شعر يشنقه الوالي قضاء وقدر، إذا نظر تدهسه سيارة القصر قضاء وقدر، إذا شكى يوضع في شرابه سم قضاء وقدر. لا درب كلا لا وزر، ليس من الموت مفر. يا ربنا لا تلم الميت في أوطاننا إذا انتحر، فكل شيء عندنا مؤمم حتى القضاء والقدر. وجوهكم أقنعة بالغة المرونة، طلاؤها حصافة وقعرها رعونة. صفق إبليس لها مندهشا وباعكم فنونة، وقال إني راحل ما عاد لي دور هنا، دوري أنا أنتم ستلعبون. ودارت الأدوار فوق أوجه قاسية تعدلها من تحتكم ليونة،
فكلما نام العدو بينكم رحتم تقرعون، لكنكم تجرون 1000 قرعة لمن ينام دونه. وغاية الخشونة أن تندبوا: قم يا صلاح الدين قم، حتى اشتكى مرقده من حوله العفونة. كم مرة في العام توقظون، كم مرة على جدار الجبن تجلدون، أيطلب الأحياء من أمواتهم معونة، وإن أتى بلكنة غريبة فهل تترجمون. دعوا صلاح الدين في ترابه واحترموا سكونه، لأنه لو قام حقا بينكم فسوف تقتلونه. وجوهكم أقنعة بالغة المرونة، طلاؤها حصافة وقعرها رعونة، صفق إبليس لها مندهشا وباعكم فنونة، وقال إني راحل ما عاد لي دور هنا، دوري أنا أنتم ستلعبون. ودارت الأدوار فوق أوجه قاسية تعدلها من تحتكم ليونة، فكلما نام العدو بينكم رحتم تقرعون، لكنكم تجرون 1000 قرعة لمن ينام دونه. وغاية الخشونة أن تندبوا: قم يا صلاح الدين قم، حتى اشتكى مرقده من حوله العفونة. كم مرة في العام توقظون، كم مرة على جدار الجبن تجلدون، أيطلب الأحياء من أمواتهم معونة، وإن أتى بلكنة غريبة فهل تترجمون. دعوا صلاح الدين في ترابه واحترموا سكونه، لأنه لو قام حقا بينكم فسوف تقتلونه. وضعوني في إناء ثم قالوا لي تأقلم، وأنا لست بماء، أنا من طين السماء، وإذا ضاق إنائي بنموي يتحطم. خيروني بين موت وبقاء، بين أن أرقص فوق الحبل أو أرقص تحت الحبل، فاخترت البقاء. قلت أعدم فاخنقوا بالحبل صوت الببغاء، وأمدوني بصمت أبدي يتكلم. حين ولدت ألفيت على مهدي قيدا، ختموه بوشم الحرية وعبارات تفسيرية: يا عبد العزى كن عبدا. وكبرت ولم يكبر قيدي، وهرمت ولم أترك مهدي، لكن لما تدعو المسؤولية يطلب داعي الموت الرد، فأكون لوحدي الأضحية. ردوا الإنسان لأعماقي وخذوا من أعماق القردة، أعطوني ذاتي كي أثني ذاتي، ردوا لي بعض الشخصية، كيف تفور النار بصدري وأنا أشكو البردة، كيف سيومض برق الثأر بروحي ما دمتم تخشون الرعدة، كيف أغني وأنا مشنوق أتدلى من تحت حبال الصوتية، كي أعرف معنى الحرية وأموت فداء الحرية، أعطوني بعض الحرية. وقيل لي: ما أجمل الحياة في هذه البلاد، الظن فيها حسن وصمتها شفاه، لكنني في هذه البلاد كتبت لا إله إلا الله، فأحرقوا قصيدتي وأحرقوني معها بتهمة الإلحاد. حكاية عباس. عباس وراء المتراس، يقظ منتبه حساس، منذ سنين الفتح يلمع سيفه ويلمع شاربه أيضا، منتظرا محتضنا دفه، بلع السارق ضفه، قلب عباس القرطاس، ضرب الأخماس لأسداس، بقي الضفة، لملم عباس ذخيرته والمتراس، ومضى يصقل سيفه. عبر اللص إليه وحل ببيته، أصبح ضيفه، قدم عباس له القهوة ومضى يصقل سيفه.
صرخت زوجته: عباس، ضيفك راودني عباس، أبناؤك قتلى عباس، قم أنقذني يا عباس. عباس اليقظ الحساس منتبه لم يسمع شيئا. صرخت زوجته: عباس، ضيفك راودني عباس، أبناؤك قتلى عباس، قم أنقذني يا عباس. عباس اليقظ الحساس منتبه لم يسمع شيئا. زوجته تغتاب الناس. صرخت زوجته: عباس، الضيف سيسرق ناجتنا. قلب عباس القرطاس، ضرب الأخماس لأسداس، أرسل برقية تهديد. فلمن تثقل سيفك يا عباس؟ لوقت الشدة اثقل سيفك يا عباس. وجوهكم أقنعة بالغة المرونة، طلاؤها حصافة وقعرها رعونة، صفق إبليس لها مندهشا وباعكم فنونة، وقال إني راحل ما عاد لي دور هنا، دوري أنا أنتم ستلعبون. ودارت الأدوار فوق أوجه قاسية تعدلها من تحتكم ليونة، فكلما نام العدو بينكم رحتم تقرعون، لكنكم تجرون ألف قرعة لمن ينام دونه. وغاية الخشونة أن تندبوا: قم يا صلاح الدين قم، حتى اشتكى مرقده من حوله العفونة. كم مرة في العام توقظون؟ كم مرة على جدار الجبن تجلدون؟ أيطلب الأحياء من أمواتهم معونة؟ وإن أتى بلكنة غريبة فهل تترجمون؟ دعوا صلاح الدين في ترابه واحترموا سكونه، لأنه لو قام حقا بينكم فسوف تقتلونه.